يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمسية رمضانية مباركة برفقة الأخ الحبيب الإعلامي أبو الفضل السعيدي وكل من الشاعرين الكبيرين الأخوة الأحبة والأصدقاء سعد العلياوي المحمداوي أخو باشا، والأخ الحبيب أبو علي الصبيحاوي، حياهم وبياهم الله. والآن اليوم الثلاثاء الموافق 3/4/2024، 23 من رمضان المبارك سنة 1445 هجرية، في طريقنا إلى الأخ الحبيب الشيخ نزار الشلاب. والآن نستمع إلى الأخ الحبيب الشاعر الكبير سعد العلياوي المحمداوي أخو باشا، حياه وبياه الله. الله يحييك. تفضل أخوي أبو سعود، نسمع. حياهم الله. الله يحييكم. ولا ويلا ويلي ويلي ويلا ويلا. هذا الطور اللامي. اي والله، صح لسانك. الواديم الواديم الوادم البيهم محنا عليهم بكل ديرة خوم طينت وأرهم وياهم والعشرة راي ومو حكم. صح لسانك. المو مثيل طبعك يتعبك. المو مثل طبعك يتعبك. لو مريد هنا ما الظل بس خلفة الزهرة. احسنت، طيب. على الله انفاسك. الدين ارد وصل حسين ووصل حسن على السفرة ووصل حسين الحسين على سفرة الفقرة. طلع انت رايح وين وبعصابة الخضرة؟ روح الزهرة انت وش اكثر من الروح. اقعد يا ابو جفوف الماذرة السمرة. ولي يا ويلي والفقار على ربع اليتامى علي علي ربع اليتامى والفقار والفقار اللي عادل. صح لسانك. والفقراء والفقراء يا الفخر لجفوف حيدر. والفخار. الفخر لجفوف حيدر والفقراء كسر خشم الكفر واهلي الردية. ولي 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 على روحي. دواوين. والدواوين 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 والدبج على روحي والدواوين بسبب ما اعرف علتي ويلا. صح لسانك. بسبب ما عريف علت والدواوين انا مونس المجالي. ونعم اخو باشا. انا يا خالي انا مونس المجالس والدواوين اشوف ما حد جان ومر علي. عفوا. ما. صح لسانك. اوصيك بالك بين تشراك الاله ولا تضرب الناس سيا. صح لسانك. نوما نوما إيه العايف اخوته شلون نوما. نعم. ويلي يا ويلا ويلي. اكو ناس ياكلون بلحم تعال خالي بلاش، انا احبهم وهم يكرهوني. ويلي كلها عن غاية طلعت يردوني، كذب ما عشقه وسواد عيوني. الله. الاكل زاد وذم قفاي الله كريم، انا سلمت بخت معوني يا خالي. زين ويا ربع جنيت مثل الحرير، الموت والعدلين يحتازوني. اخ معلم إيه معلم معلم على الصدعة ما مات قلبي. صح لسانك. وراحاك وراح ايامك وراح امامك وراحاك اللي يحك بحجر لابد امان يحيك، اللي يحك بحجر لابد ايامان. وراحاك الاحسن قوم وابنيني لبنيه. صح لسانك حفتي. كلما ادبني كلما ادبني الدهر اراني نقص عقلي، وكلما ازددت علما زادني علمي بجهلي. انا يا هلاي يا هلاي يا هلاي ادبني الدهر وعرفيت. ادبني الدهر وعرفيت. يا هلاماي يا هلاماي اعتراف بنقص عقل فضل يا ويلي. يمرون ابو فاضل خالي يمرون. صح لسانك. يمرون ويزودون ضايمي. نعم منك، نعم منك، مشكور، كفو كفو خالد. ويمان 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 اخبرني على المسير تريد. الله الله. اخبرني يا اعلام المسير تريد. ويمان ويمان تدر عهود الوياك. ويمان ويمان يا خال ابو مقتدى. صح لسانك بعد خالك. ويمان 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 تدري على اليسار انقلب، تدري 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 على اليسار انقلب. ويمان تدري عود الويايا. يا ويلي جزيت جزيت اطبخ بقلب النار. جزيت. تطبخ بقلب النار. جزيت ولا يوم على خط العهد. جزيت. جزيت جزيت يا خالي. جفيت للصاحب الردي، تقل ابو مقتدى بعد ما لنفس وياك. الله عليك. بعد ما لي نفس وياك، جزمت من هد ما يم الشما تنطيت بياما. اي والله، للاسف للاسف. ما ترى المكسور ضار شلون نومه. كفو منك. هموم وجيل. اي مال. انا حملت الهموم وجيت بيمال ايمال اخوي، وتدري قتل الوكيد. اي مال. بيمال بيمال بيمال، يا ويلي يا تعبنا يا بجينا يا ضمن المر علينا اخوي، وتدري قتل الوقت بيمال بيمال. قال اعذرنا الموضوع، قال اعذرني هالموضوع بمال سد باب ابوي ذا تارد يا جاملان، انا يجاملان يجاملان، ترى يجامل الصدعات قلبي. السلام عليكم. السلام يا وسهلا. يلا وسهلا، حياك حياك، تفضل تفضل، حياك. انتم لا تنصيب ولا اختيار. اقول بهاي الصوره، انت اجدادك وابوك ثايه وتاريخ حافل بالتضحيه، حافل بالمودة والرحمة والسلام، وانت على خطى ابائك واجدادك. شيخ نزار الشلال الاحمد حقيقة حقيقة علم من اعلام السعيد وثايه من ثايات السعيد، الثايه اللي ثابته، مو ثايه جديدة ولا ثايه مستحدثة على الاطلاق، انما انت تاريخك من تاريخ ابائك وتاريخ اجدادك. وحقيقة كل سعيدي مذروف، كل سعيدي عنده شجاعة يفتخر بابن شلاب وكل اخوتنا السعيد المداريب. وحقيقة انت اخ عزيز وصديق للكل، صديق مميز، صديق متواضع، وشيخ حبيب، شيخه متوارثه. وحقيقة انا من الناس مقتدى السعيدي وعمامك البغضي وكل السعيد يهتزون بهاي الشخصية، هاي الشخصية المهذبه، الشخصية المرتبة، الشخصية اللي متربيه بالدواوين، متربيه على الدله، متربيه على الكلام الطيب. حقيقة نسمع من الحنجرة الذهبية خالد العلياوي ابو باشا، وحياك الله. ماذا تفعل بالسيف إذا لم تكن قتال؟ فاكسر حلية السيف الوقت شناك بالسيف يوم الوقت خلخال تجرده وتدعي الصعبات، خلخال اذا عجزان صوغ الك، اذا. بصمات الرجال وكون الزم بواق دلالي. شفت الدلع محتال، شفت الدلع عد محتاد يفتر بالحرج بيها، قلت يا حيف عدل وعلى ايام اهاليها، خذتها من ايده، خذتها من ايده قوة ونطيته ما طلب بيها ورديت الدل ويا دلالي. فرحة الدلال جبتها، فرحة الدلال جبتها بحين شافت قمقمي وقالت النار المواقيد حيل بصباح ضرمي، نار كان اهون علي ولا بالسوق انرمي وتقلب بي الشرايه. إله وإله ما هضمني، ما هضمني، ما هضمني الباق بيتي وخذ الغال من الحلال، رحت اتفقد الموقيد شفت مبيوق الدلايا.